أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. سبحان الله. على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. हमारी महफिल में इंतहाई कीमती और इल्मी शख्सियत على جبل لرأيته خاشعا وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم जिनकी महफिल के अंदर इतने उलमा هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. سبحان الله. هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. سبحان الله أكبر. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. मदीना के उलमाए कराम से तस्दीक करता है। उलमा ने सब तस्दीक फरमाया, वैसे तो इनके सामने गुफ्तगू लेकिन कोई ना कोई बात सोच लेता है
कोई दूसरा नहीं करने की هو होती है। الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك سبحان الله سبحان الله القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الذي لا إله إلا هو الملك سبحان الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان سبحان الله عما يشركون سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله.